مرحبا بكم مرة أخرى في الفيديو الثالث هذا باش نكملو نحكيو على شنو رينا في لا ماتير تاعو سير لو لوجيسيال فوتوشوب. دونك رينا في الفيديو الأول ديسكريبسيون دو لا فينيتر، l'espace de travail, comment gérer les espaces de travail. رينا في الفيديو الثاني comment ouvrir les fichiers, comment ouvrir un ou plusieurs fichiers, comment organiser les fenêtres ouvertes هذوما. شنو هو الفرق ما بين ouvrir و importer. دونك باش نكملو اليوم نشوفو حاجة أخرى، comment ouvrir un nouveau ولا comment créer un nouveau fichier sur Photoshop. دونك هنا الحكاية مربوطة بكلك ديتاي اللي ريناهم في البارتي تيوريك بيان دي كان تتذكروا. دونك لهنا pour créer un nouveau document ولا un nouveau fichier Photoshop, c'est simple, on utilise fichier nouveau ولا en utilisant le raccourci clavier CTRL N. donc مش يظهر لهنا الرaccourci malheureusement في الفيديو، mais c'est CTRL plus N. donc مش نستحقوا برشا les raccourcis clavier, ils sont très efficaces, نستحقوا لهم برشا. donc كان كفانا الوقت في الفيديو هذه on va découvrir quelques raccourcis clavier. باهي دونك لهنا في لوفيرتير دونك باش تجينا بواد دو ديالوج اسمها نوفو. تشوفوا الباب دي تيب دو لا فينيتر اللي خرجت لهنا نوفو. هنا تنجم تعطينا اسم او بريالابل كيفاش باش تسجلوا، شنو الاسم اللي باش تعطيه للفيشي نتاعك. كيما تنجم تخلي هكاك من بعد في لونجيسترمون تعطيه الاسم نتاعك. دونك باش نحكيو على برشا حوايج. الحاجة الأولى هما لي ديمونسيون دو فوتر فيشي اللي نجم يكون لهنا في ليست دو شوا. par exemple format Photoshop par défaut. دونك لهنا يعطيك لي ديمونسيون تاع الفورما هذايا par défaut. كيما تنجم تختار بابي يو اس، هذايا مثلا لي سيستيم فورما يو اس اللي خاصين باليو اس اي بامريكا يونايتد ستيتس، ولا فورما بابي انترناسيونال اللي نستعملوهم احنا لي فورما A4 و A5 اتسيتيرا. دونك لهنا تختار انت البارامتر بري ديفيني وهو يعطيك لي كاتيجوري اللي عنده. دونك لهنا par exemple في البابي انترناسيونال عندنا البابي A4 الديمونسيون تاعو لهنا 210 par D97. ندير لونيتي دو ميزير هي مليمتر. تنجم toutefois تبدل لونيتي كيما تحب انت. دونك ماهوش موضوعنا تو هذايا ريناه الكل في البارتي تيوريك. دونك فورما A4 A5 A6 A3. دونك انت شنو تحب بندي لهنا اذا كان انت مش تخدم على سيبور بابي بعد مش تخرج على الامبريمون. دونك تختار انت الفورما نتاعك. كيما مش تخدم مثلا في فوتو والا مش تخدم انشارت جرافيك، مش تخدم على الويب. دونك لهنا ثم كل كاتيجوري عندها لي ديتاي نتاعها. دونك كي نحكيو على الويب لهنا نحكيو على ديمونسيون par pixel, par exemple 800 par 600 ولا peu n'importe les autres formats. كيما تنجم تدخل انت دي فالور انت من عندك. كيما نحنا نقولو مثلا فورما فوتوشوب par défaut تنجم تعطي انت par exemple 20 par 10 par exemple. تعطي لهنا l'unité de mesure اللي هي سنتيمتر. دونك تنجم إذا كان باش تحولها par pouce هنا il va faire la conversion على l'unité اللي باش تحطها له انت. دونك ما compliquez pas les choses. نستخدم par millimètre ولا par centimètre
اذا كان انت مستخدم على السيبور بابي. ريزوليسيون هذه ريناها في البارتي تيوريك. دونك لهنا اذا كان انت مستخدم على دي زيكزارسيس جيست ليلك انت لي كونيسونس نتاعك، اذا كان الاورديناتور نتاعك ماهوش بويسون 72 سا سيفي. كان زادا مش تعمل دي بوبليكاسيون، مش تهبط افيش على الفيسبوك ولا على الويب، جينيرالمون 72 سي سيفيزون. لهنا لونيتي بيكسل بار بوس، دونك بيكسل بار سنتيمتر راهي مش تزيد ترسم ليماج. دونك لهنا عينك ميزانك، على قد ما تكبر الريزوليسيون على قد ما تطيب ليماج مش تكبر. هذا الكل ريناه في البارتي تيوريك. دونك رينا ريزوليسيون، رينا ديفينيسيون، شنو الفرق ما بينهم اتسيتيرا. الكوداج زادا، الكوداج لهنا المود كولوريمتريك، ان شاء الله نكون نطقتها صحيحة، كولوريمتريك. دونك قلنا احنا قلنا بيت ماب مود جري ار جي بي ولا ار جي بي، سي ام جي ان ولا لا. بريف احنا مش يكون الخدمة متاعنا انتر ار جي بي ولا سي ام جي ان. نعاود نذكر، اذا كان انت مش تخدم على الامبريمونت راهو يلزمك تختار سي ام جي ان، لكن اذا كان مش تخدم على الويب تنجم تختار ولا سي بليز اوبتيميزي على يكون المود ار في بي. مي اذا كان تقول انت عندك ريسك 1% كونك مش تخرج على البابي على السيبور بابي، راهو يلزمك تخدم بالسي ام جي ان، على خاطر لي مود دو كولور هذوما ميعطيوش فرد كولور. يعني انت تختار وتخدم مثلا افيش كولورات معينة على الار في بي، تجي تخرج على السيبور بابي تعطيك حاجة اخرى. زادا كيف راهو كي تخدم سي ام جي ان وتقلب ار في بي راهو مش يتبدل الكوداج دي كولور، دونك الديفينيسيون كل شيء مش يتبدل. دونك يلزمك انت تقرر او مومون دو كرياسيون كون مش تخدم على بالسي ام جي ان والا على ولا بالار في بي. دونك لهنا البروفوندور كل مود عنده البروفوندور نتاعو. دونك ما كومبليكي با لي شوز، خليها ا 8 بيت. دونك داريير بلان جينيرالمون خليوها بلان، زادا ما تمسوهاش. تنجمو زادا كوتي هادي افونسي، تنجم لهنا لي فورما بيكسل كاري والا هذوما حوايج افونسي. دونك سي انوتيل دو لي توشي. دونك اللي يهمنا في الحكاية الكل هي هذه. دونك نحنا نجم نختار انا فورما تاع الفيشي نتاعي، لي ديمونسيون، ريزوليسيون، المود دو كولور. هذا هو ليسونسيال اللي يلزمك تعملو. دونك قبل ما تبدا انت الخدمه يلزمك تعرف على شنو هو قادم، يلزمك تاخذ قراراتك من قبل ما تبدا تخدم. مش في وسط الثنيه تقول لا كاري خدمت ار في بي ولا سي ام جي ان ولا بالعكس. دونك يلزمك تقرر من الاول، على خاطر هذيك الديسيزيون هذيك مش تتبعك على طول الخدمه نتاعك في الفيشي هذاك. دونك لهنا اخترت الخدمه نتاعي. دونك لهنا نختار 72. باهي لهنا بور لانفورماسيون، اذا كان مستخدم انت على اشيل كبير مثلا مستخدم بوندرول مثلا 3 متر على متر، ماكش مستخدم لهنا بار اكزومبل سنتيمتر، ماكش مستخدم بار اكزومبل 300 سنتيمتر على 100 سنتيمتر، لا تخدم 30 على 10 لكن تقوي في الريزوليسيون. بون هي سي اكزاجيري شوية 1200. vous pouvez travailler 300 ولا 600 c'est parfait. مع 30 سنتيم على 10 سنتيم نستخدم انت بوندرا ça va être multiplié par 10.
هنا نرجع ونحط 72 et je valide. Donc جاتني لهنا الديمونسيون تاع الفيشي نتاعي كيما حبيت انا. دونك لهنا سنتيتر ولا سميتو 33% الزوم. دونك سي ام جي ان الكوداج 8. دونك نعاودو نعملو ان بي تي سي فيت في فيشي نوفو. نختار بار اكزومبل نقول انا باش نخدم فلاير على 5 نمشي بيرسوناليزي فورما بابي انترناسيونال. لهنا وين باش نلقى لي فورما دو بابي نتاعي ستاندار اللي هما نخدمو بيهم في تونس وفي الاوروب وفي برشا بلايص. دونك تاي اكادر ورقة داكتيلو 21 على 29.7. الأسن هي اشتر ورقة الداكتيلو. الأتروا هي دوبل ورقة الداكتيلو. دونك لهنا A5 نختار A5 يعطيني لي ديمونسيون تاعي. نجم نقلبهم لي فالير هذوما تولي تعاود تخدم بورتري تولي تخدم بيزاج. تو نجربوها هذيا. دونك هذيا 72 نطيح ريزوليسيون نقولو اوكي. هذايا الفيشي نتاعي جا بورتري لورينتاسيون تاعو. هيك نعاود نخدم فيشي اخر لهنا باش نقلبهم هذوما تو سامبلومون. هنا فورما A5. دونك هذوما 210 لهنا 148 ريزوليسيون 72. حبيت نقول لكم هذه لابارونس نتاعها لافيشاج نتاعها جات اون بيزاج. هذه جات لابارونس نتاعها اون بورتري. انت واش حطيت لي فالور نتاعك كيفاش حبيت حط بيزاج والا بورتري. دونك لهنا نحكيو على لارجور وهوتيل ما نجموش نحكيو على لونغور ولارجور. توجور في البابي نحكيو لارجور وهوتيل. دونك مش باش نزيد نطول برشا في الفيديو هذا. جيست كومون كري ان نوفو فيشي في الفوتوشوب باش تبدا تخدم ان افيش ولا ان فلاير ولا ان كارت فيزيت ولا ان بروشير ولا بو نيمبورت. دونك باش تختار فيشي نوفو وتحط لي فالور نتاعك. لازمك تعرف روحك. نعاود للمرة العاشرة نقول المود سي ام جي ان والا ار في بي. بون لهنا انتم تشوفوها انا ساعات نقول ار في بي وتشوفوها مكتوبة ار في بي. سي لي كولور روج فير بلو ولا ريد جرين بلو. دونك هذاك علاش ساعات ثما دي فيرسيون تلقاو فيها ار جي بي ودي فيرسيون تلقاو مكتوبة ار في بي. دونك جيست تدخل les données اللي حاجتك بيهم et vous validez. هكايا تتحصل على الفيشي نتاعك اللي مش تخدم بيه. دونك كالعادة ان شاء الله نكون فهمتكم كوم يفو. ان شاء الله تكونوا انتم فهمتوا. essayez ça sur vos PC. لازمكم تتعودوا على المانيبيلاسيون هذوما خاطر هذم كيما نقولوا لي زي بي سي حوايج يلزم الواحد ما يقعدش برشا يخمم باش يعرفها. اي اتري بيانتو.